بسم الله والحمد لله. نور اليقين. يقولون: إذا أظلمت عليك الدنيا فابحث عن مصباح في قلبك. ومطرف ابن عبد الله ابن الشخير كان قلبه مشكاة للنور، كان رقيق القلب كثير البكاء، يفر من الفتنة فرار السليم من المكذوم، فوهبه الله كرامات الصادقين في زمان لم تكن فيه المصابيح تنير الشوارع. خرج مطرف مع ابن عم له في ليلة مطيرة شديدة السواد لا يرى فيها الكف، كان الطريق وعرا ومليئا بالمخاطر، فخشي صاحبه الضياع. هنا لم يبحث مطرف عن شعلة نار، بل التفت إلى من بيده ملكوت كل شيء. دعا ربه بيقين الطفل في حضن أمه. فجأة أضاء طرف صوته ضياء قويا، ليس كضوء النار التي تخمد، بل كان نورا إلهيا شق عتمة الغمام. مشيا في هذا الضوء مسافة طويلة، يرى كل منهما موضع قدمه بوضوح، حتى وصلا إلى منزلهما وانطفأ النور. مطرف لم يكن مجرد صاحب كرامة، بل كان مدرسة في الأدب مع الله. كان يقول: لئن أبيت نائما وأصبح نادما أحب إلي من أن أبيت قائما وأصبح معجبا. اليقين هو الكشاف الحقيقي الذي نحتاجه في ظلمات الفتن، فمن استضاء بنور الله لم تضله السبل أبدا. حين تنقطع الأسباب المادية تبدأ المعجزات الربانية لمن أحسن الظن بالله. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.